حياكم الله بالف خير يا شباب. الله يحييكم جميع، والحمد لله على السلامة جميع. والف الف الف مبروك ما جالك يا الشيخ. الله يبارك فيك يا ابو خالد. ايش؟ زين عرفتنا. افا زين ذكرتنا انا كنت. الله يبارك فيك يا ابو خالد. هذا الواحد غيره. اذا زادت فلوسه كم طلع؟ ايش تبارك فيك؟ ولدك الف مبروك ما جال. ديخو ديخو. شيخ شيخ. يا ديخو. الله يحييك يا شيخ. شيخ. يا جماعة الخير، ما عندكم سكن؟ ما عندنا سكن. إذا ما عندكم سكن يا جماعة الخير تروا اللي ما عنده سكن تروا أبد. وين؟ عندي شقة. انا عندي بالرياض. لا عندي شقة في النرجس. انا بجيب. أنا أبو خطيب في النرجس، لا أحد يتأخر. الله يحييك. انا بناخذ شناطنا فنادق اكلتنا. الله يحييكم، ترحيب السير ترى في غرف واجد. الله يبيض اي والله، ومرحبا ومسهلا. والله عادتك العين الطيب. الله يبارك فيك. معك سكر. اتوقع سكر. خلاص جننتني، خلاص خلاص.